بشوية دقيق ومية هنعمل النهاردة مع بعض أحلى عيش محشي بالجبنة أو الخبز اللي محشي بالجبنة. والعجينة بتاعتنا النهاردة هشة وجميلة وزي القطن كده وفي منتهى الجمال. والطريقة بتاعتنا سهلة وبسيطة ومكوناتها كلها موجودة في كل بيت. وتابعي بقى معايا الفيديو عشان تعرفي الطريقة الجميلة دي عملناها مع بعض ازاي. ولو أول مرة بتشوفي قناتي أنا مطبخ يسر، اعملي اشتراك ولايك وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. ويلا بينا نبتدي. اول حاجة هنا معانا 4 كوب من الدقيق وبتبقي نخلاه، و2 معلقة كبيرة من اللبن البودرة او الحليب البودرة، و2 معلقة صغيرة من السكر، ورشة من الملح. ونقلب كل المكونات الجافة دي كده مع بعض. بعد كده انا هنا البولة دي كانت كده صغيرة، فهبتدي ان انا هضيفها في بولة تانية عشان وانا بعجن ابقى كده واخدة راحتي فيها. ضفتها هنا بقى كل المكونات. هنا بقى الخميرة طبعا عشان تختبري الخميرة وتشوفيها فعالة ولا لا. هنا انا ضفت باكل خميرة الفورية في الكوباية، وبعد كده حطيت حبة مية دافيين صغيرين، وبعد كده ضفت عليها نص معلقة من السكر وقلبتهم وغطيتها لحد ما تفاعلت كده كده الخميرة شغالة وكويسة. هنا بقى هنعجن العجينة بتاعتنا النهاردة بالمية، موفرة جدا وجميلة. هنا بقى المية بتاعتنا بتبقى دافية وبنحط المية بالتدريج علشان لحد كده ما تلم معاكي العجينة، وتعمليها بالتدريج كده لحد ما تلم زي ما انتوا شايفينها. هنا بقى انا ضفت هنا 3 معالق كبار من الزيت، ولميت برضو بيهم العجينة وفضلت اعجن فيها شوية بالزيت زي ما انتوا كده شايفينها. بعد كده بصوا بقى هنا دلوقتي انا هوريكم كده شكل العجينة. بصوا جميلة جدا وطرية وهشة وناعمة جدا العجينة بتاعتنا. هبتدي كده ان انا هظبطها بقى في البولة، وهبتدي ان انا هغطيها. انا هنا غطيتها بورق الاسترتش، وممكن تلبسيها كيسة يعني كده تحطيها عليها، وبعد كده بتحطي عليها فوطة وتحطيها بقى. انا حطيتها في الفرن، بتحطيها كده في مكان دافي مقفول كده. بس طبعا الفرن ما بيبقاش شغال. تمام. وهنسيبها بقى لمدة نص ساعة لحد ما تخمر معانا. بصوا بعد النص ساعة بقى وما خمرت ما شاء الله، بصوا العجينة في منتهى الجمال. بصوا الارتفاع بتاعها. هنا بقى هضيف كده حبة دقيق برضو، قلت عشان لو العجينة لزقت، بس الحمد لله العجينة بتاعتنا حلوة قوي ومظبوطة، ولا لزقت ولا فيها اي حاجة. هنا بقى هبتدي كده ان انا هاخد العجينة بقى بتاعتنا اهي. هبتدي بقى ان انا هطلع منها بقى الكور بقى بتاعت العيش بتاعتنا النهارده اهي زي ما انتوا شايفينها. هعملها كده بالطريقه دي، وتعمليها بقى بالحجم اللي انت حباه، كبيره صغيره وسط، حجم العيش زي ما انت عايزه. جبت صاج كده وابتديت ان انا هحطها فيه. وانت بقى بتحطيها كده بتبقي تغطي العجينه علشان من على الوش العجينه بتاعتنا ما تنشفش معاكي، وش العجينه من فوق. هخلصها بقى بنفس الطريقه كده زي ما انتوا شايفينها وغطيتها اهيت. تمام. هبتدي بقى انا ولا خمرتها لسه ولا اي حاجه، انا بس كورتها كلها عشان تبقى جاهزه معايا، عشان وانا بحشي تبقى العجينه مجهزه معانا. هنا بقى جبت الصينيه اللي انا هحشي بقى واحط فيها وهسوي فيها. وطبعا الصينيه لو معاكي بتلزق انت بتدهنيها شويه بدهنه زيت. هنا بقى انا بوريكم اخدت اول كوره، انا ابتديت بيها اول كوره عملتها. هبتدي كده هاخدها وهفردها بسيط كده زي ما انتوا شفتوا اهي. بصوا العجينه جميله جدا. وهاخد بقى هنا دي الحشوة بتاعتنا. هنا انا معايا حشوة الجبنة عليها شيدر وبسطرمة، وانتي تعمليها بأي حشوة انتي حبيها. وهبتدي كده ان انا هقفلها بقى من الجناب كلها كده زي ما انتوا شايفين اهي، ولمتها. بس كده، بس اهم حاجة تقفليها كده من تحت. وهبتدي بقى ان انا هرصها في الصينية، وبرضو تبقى بقى تغطيها برضو عشان ما تنشفش معاكي. واللي تحشيه بقى تحطيه في الصينية وهي وانتي مغطياها كده. برضو هنشوف واحدة كمان اهيت زي ما انتوا شايفينها. ولازم بقى تجربوا الطريقة الحلوة القمر دي وتقولوا لي بقى ايه رأيكم فيها. وفي العيش جميل جدا، ينفع معاكي في ايام مدارس، ينفع معاكي في رحلات، في خروجة، ينفع معاكي في اي حاجة بصراحة شغال. يعني العيش جميل وسهل، ومكوناته طبعا شفتوها بسيطة جدا.
برضو اهي تحشيها اهي كده، وبفردها حاجة بسيطة الحشوة بتاعتي. وبعد كده بلمها بقى من الحروف كده زي ما انتوا شايفين، زي البهجة كده تعمليها وتقفليها كويس من تحت وتحطيها بقى ورصي بقى كله كده، بس اهم حاجة زي ما قلنا تبقي مغطيها. بصوا انا هنا عملت معايا الصينيتين دول، الكمية الدقيق الاربع كوبايات الدقيق ما شاء الله عملوا الصينيتين دول. هنبتدي بقى هنا دلوقتي هنضيف لها كده من على الوش بيضة، وما تخافيش من البيض مش هيعمل ريحة زفارة ولا اي حاجة. وهضيف على البيض كده فانيليا وهقلبه كويس جدا. هنا بقى فايدة البيض ان احنا حطيناها عشان تحمر معانا الوش زي ما انتوا شايفينها كده، وبتخليها هشة كده وجميلة. هبتدي بقى ان انا هدهن كل العجينة بتاعتي زي ما انتوا شفتوها كده بالبيض اهي، الوش بتاعها كله تخلصيها بقى كلها كده ايه بنفس الطريقة. بعد بقى ما دهنت الوش كله بالبيض، جبت حبة البركة هضيف برضو من على الوش، بيديها طعم جميل جدا برضو. وهضيف كمان سمسم، ولو حابة تستغني عن حبة البركة او السمسم وتخليها كده مفيش اي مشكلة، بس هو السمسم او حبة البركة يعني بيدوها طعم جميل جدا. بصوا انا كده خلصت خلاص، هسيبها بقى ايه لمدة كده نص ساعة تاني تتخمر زي ما انتوا شايفينها وتغطيها. وبعد كده هكون انا بقى مولعة الفرن قبليها كده بحوالي ب10 دقايق، واحطها على الرف اللي في النص على درجة حرارة 200، وتاخد لون من تحت. وبعد ما تاخد اللون من تحت كده ما حمرتش بقى معاكي من على الوش، بتروحي مشغلة الشواية من فوق، وهتاكلي احلى عيش محشي بالجبنه في منتهى الجمال. طبعا انتوا شفتوه، بصوا هنا انا يعني كان سخن وما استنيتش عليه، ودلوقتي هتشوفيها يعني بصي هو سخن وطري جدا وهش، ولا استنيت بقى لحد ما برد وغطيته. طبعا شايفين البخار كده طالع منها اهي وهو سخن. ولو عجبك بقى النهارده الفيديو بتاعي ما تنسيش تعملي اللايك، واستنوني في فيديوهات جديده. مع السلامه.